الخطاب الإسلامي يعتمد رصيدا ثريا من قيم الإسلام الرفيعة، فجعل من حكمة الرفق والمقاربة المشروعة مقابلا لهمجية الإساءة وسلبية المنابذة. قال تعالى: ادفع بالتي هي أحسن السيئة. كل ذلك في سمو أخلاقي تجاوز مفهوم التسامح conditional forgiveness إلى السماحة unconditional forgiveness التي تبذل الفضل والعفو والتيسير كمبدأ ثابت لا ينظر لأي ظرف ولا ينتظر تفاعلا ولا مقابلة. ارتقى الإسلام بخلقه الرفيع داعيا إلى السماحة بالرغم من الفضل الكبير لقيمة التسامح، وهو القائم على تبادل القيم، بينما السماحة تبادر ابتداء فتعفو وتصفح وتقترب من النفوس وتؤلف قلوبها دون شرط التفاعل بالتبادل. نعم، قيمة السماحة في الإسلام تسمو على مجرد قيمة التسامح، وفي كل منهما خير. قال الله تعالى: فاصفح الصفح الجميل. وسئل نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم: أي الإيمان أفضل؟ فقال: الصبر والسماحة. تأتي السماحة في معاملات الناس في حسن الخلق والفضل والإحسان، حيث سمو النفس والعفو والصفح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى.